أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب ذا الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حج يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفعني منك بنفحة خير تغنني بها عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير.